Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, azul filaou tout le monde, rebonsoir tout le monde, نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. Donc Roti, je vais parler de ce qui se passe dans ces émissions-là. عيب كبير, عيب كبير. Bon, les crapules ne s'arrêtent pas à insulter leurs propres, اللي من جلدتهم, اللي من طوبهم, اللي من أصلهم وفصلهم, لا هما عندهم فصل. Maintenant, ils s'attaquent à des pays voisins. Comme on a dit la conception et la notion pays. Moi, c'est l'Algérien qui passe avant tout. Et après, déjà, si je m'entends avec l'Algérien et j'essaye de trouver le compromis avec l'Algérien déjà, donc il ne faut pas mélanger politique, il ne faut pas mélanger sport et fraternité ou le voisinage. D'accord. Donc, ce que j'ai pu entendre hier في قناة الهداف, bon, هذه قناة الهداف ما je نقول لكم رانا عقابها depuis 2 ans راهم غير يزيدوا. Et je tenais à souligner تصريحات تاع علي بن الشيخ اللي دينونسي à m'en excuser. حنا نعتذر للتوانسة باش إنسان كي من هذا يقول هاد صوالح في بلاطو. ماشي معناتها انا شي تاع توانسه ولا راني باغي لمسيه تخسر ولا لا خوتي. سا غيست دو فوتبول يليق تتنرفى فيه وسعك, بصح انت راك كونسلتون. المناصر يدبر راسه, المناصر يخلفها الماتش الجاي يدخلوا. المناصر حر, عندها اون رياكسيون تاع مباراه تاع حادثه تاع مناصر. والمربي يليق ياخذ مكان المربي, ولكن هو ماشي مربي. سي با غراف, اون ا لابيتود, مي سي اون شين الجيريان, شين سبورتيف الجيريان. سي دي جون هاد الناس اكلاو الخبزه بوهنيكا كمال قاسي سعيد محمد قاسي كاع راحوا سعدان, كاع خدموا في نسمه, مي كانت نسمه شاعله, كاع خدموا في نسمه. وكانوا يهضروا في لي ديربي الجيريان, ويهضروا في الشامبيون الجيريان, ويهضروا في ليكيب ناسيونال الجيريان, ويهضروا في لي شوا تاع غوركوف تاع علي لوزيتش كي جا, كانوا يهضروا تما. دونك سي دي جون اللي تقوتوا من لي شان دو ماغريب, كسا سوا ميدي انسات ولا نسمه ولا حتى حنابان. دونك ça reste du sport, ça reste du football. Si les Tunisiens ils ont utilisé par leur fédération, leurs supporters ou leur directoire ou leur présidence ou الناس اللي قايمين على الفريق التونسي النادي الإفريقي, c'est de bonne guerre. Ça veut dire maintenant ce n'est plus le monde des bisounours. راك في إفريقيا, راك في عالم الكواليس. Il fallait garder des gens au sein de la CAF et de la FAF. الناس اللي راهي تجي دروك تتباكى وتحصل تقول لك الام سي ا داروا في ماتش ما هايل. ما داروش ماتش هايل, حقرهم الاربيت اللي ما داروش ماتش هايل, ولزما ما دارتش ماتش هايل. مي faut pas faire des matchs هايلين باش تتكاليفا. Il faut assurer tes arrières. Soit tu les assures en marquant des buts chez toi, soit tu les assures en jouant au foot chez eux. Ça veut dire à 1-0 on voyait rien. Il y a eu des actions, mais ça s'arrêtait au bout des 18 mètres. L'attaque avait besoin d'un autre souffle, avait besoin d'un autre type de joueur. D'accord. Le milieu pareil. Donc le MCA, je dirais pas qu'il a des lacunes, mais il a les 3 compartiments qui peut pas lier chez lui, qui peut pas aller en championnat d'Algérie par exemple, parce que je me rappelle du match du CRB, hein. C'est presque le même scénario. Donc toi ça ils sont passés, وحنا on n'est pas passé. Faudra se poser les bonnes questions, faudra faire les bonnes remontrances aux personnes concernées, الناس اللي وصلونا لهذا الموصل. Parce que si tu avais un certain, ما نقولوش راهو une autre personne مدعومه من طرف السلطات تاعنا ولا مدعومه من لي كونسلتون لي جورناليست,
Le Tunisien, s'il est passé, il a eu de la pub. Et il a eu l'appui de son gouvernement, l'appui des chaînes. الفريق الوطني التونسي راهم واقفين معاه لي شان تاعهم ماشي يحطموا باش يدوا بلاصه ولا يخرجونا بالمعلول. لا لا سبيتو السيد رديتوه سراق كذاب وهذيك يفالي غاردي. انتوما حرضتوا كل شيء قلت لك انتوما ماشي حصدتوا قلبتوا الارض وبقى راكم تتفرجوا. On va subir ça même en sélection. Hein? Des pénaltys qui ne seront pas sifflés. Il faut toujours avoir des gens qui travaillent dans ces institutions-là. Les gens, les تتهموهم pourris, eh ben, je vais نقول لكم خوتي, mettez des gens avec ces pourris-là pour éviter à nos clubs ou à notre sélection de revivre les mêmes l'آخر. Mais السبان وكاع ما يغيرش واقع. السبان ما يغيرش الحقيقة، ما يغيرش نتيجة صرات. Hein? Ces dirigeants-là du MCA ولا de l'USMA ولا تاع سطيف ولا الفرق اللي غادي تلعب المنافسات الدولية خصها تعلم باللي ما عندهاش حاجة تكوفري عليها في لي زانستونس. ما كانش باقي غير العرب، باقي جبونس محمد روروة عند العرب. Mais l'Afrique on n'a pas, on a un conseiller de, c'est toujours le même, il n'y a plus personne. Madjer, tu pouvais pas postuler pour une cravate et un costume et un pins في la Confédération africaine. Tu pouvais postuler, je sais pas, comme conseiller. Hein? Le conseiller qui ne فاش عاوننا كيما جر ما يعاونكش في هاد الصوالح ولا فيدراسيون ما تعاونكش في هاد الصوالح. نو كلوب غادي يولوا غير التوديع في المطار. قال لي يا بون شوز خويا والله الله يسهل خويا الله يجعل تولوا بخير. Ça va se passer comme ça. على بالكم باللي كاس افريقيا غادي تنفتح ل 24 دولة. كأس الكاف ولا ليغ دي شامبيون غادي يزيدوا فيها الفرق اكثر باش يطولوها باسكو راه كاين الفلوس. دونك غادي يطيحوا في دي جروب افيك دي بيي اللي ما نلعبوش معاهم ميم اون سيليكسيون. اي ميم وكطيح معاهم اون سيليكسيون ils sont déjà كنتو تقولوا ضعيف تضربه بسبعة وكاع. الكلوب تاعها يجي يدير معاك 0-0. صافي دير خوتي هاد المهرجين هاد المنافقين ils ont essayé de, il faut que le supporter de l'EMCA soit en colère contre le Tunisien, soit en colère contre l'arbitre, soit en colère contre ses dirigeants, soit en colère contre la désignation de Bernard Cozzoni اللي سماونا أكبر مدرب وقال لك أنا نشوفوا واش من بالون ولا فوتبول. ما كانش فوتبول خوتي، ما كانش ils ont subi une certaine pression. لي جوار اللي حركوا في الماتش اللي كيما عواجو كاع ils étaient pas là. بالغ هذيك تاعها كيفكرني بصيفي. Enfin il faut que le supporter يقول vous avez pas fait le. ما تكذبوش على الشعب تقول لهم صاي ils ont fait un match héroïque وحقرهم الاربيت. لا ils ont fait un match normal وحقرهم الاربيت. il fallait gagner à la ligue parce que c'est pas une faute de guerre. Ou le rôle les anciens joueurs de l'MCA ou les consultants de plateau TV, ce n'est pas de mentir aux supporters ou là au peuple et وتنافقوا وتقولوا بلي كازوني بلي جا وكاع. راكم تبيعوا الاوهام كما كتقول شي وحدين هنا كانوا يقولوا في اليوتيوب. راكم تبيعوا الاوهام اون كلوب، راكم تبيعوا اوهام اون سيليكسيون. صافي دير غادي نشوفوا مهازل. هاد الناس قلت لكم حنا دروك نتفرجوا عليهم. مرضتونا وقرقشتونا وحطمتوا الفريق اللي واش باين نقول لك. الشعب هذا ما عنده ليكيب ناسيونال، عندها اون ايكيب كان يتبعها بارتو اون اوروب دي ميليي. يروح حتى للسودان، يروحوا حتى لهاديك. بداو الناس تشوه الصوره تاع اللاعبين وتسب وداروهم في دي كونديسيون اللي من بعد قال لك سي دي جون كي سون ديسيبليني سي دي فويو. Les joueurs vous ont répondu cette semaine. Ils vont vous répondre, peut-être par intermittence, mais regardez où ils jouent. Brahimi tire son club غادي يقولوا لي وكا يغيتير هكا مع ليكيب ناسيونال. ما نجاوبش. نقول لك باللي خاصك انت توفر له لي ميم كونديسيون. كي نقول لك لي كونديسيون ماشي البيسوس là-bas il a plus de conditions. C'est que le club travaille dans la sérénité, le club travaille de manière professionnelle, il y a une communication qui est gérée.
Un Roulam, il peut pas faire à droite, à gauche une interview pour... T'as compris? Parce qu'il يضربوا على يده. Donc la discipline وهاد لابرو انت تكريهم. كي تكريهم تحطها في لي كونديسيون تما tu le juges. Ne le juge pas parce que tu l'as mis dans des situations catastrophiques, difficiles. ما يمكنش un employé de l'Algérie, un serviteur de l'Algérie, واحد اللي جاي يقوم بدوره وناس تسبو تجبد له يماه وباباه وانت ماشي جزائري وانت كونغولي وكاع. عيب عليكم، عيب. التاريخ سوف يشهد، قسما بالله التاريخ سوف يشهد باللي نتوما عجبتكم سافو مونك المهازل وتبداو تهضروا على الاربيتراج. تقول يفل صاي الفريق الوطني غادي تلعبوا بغارديان تاع بارادو ما غادي وتلقاو دي سيركونستونس غادي حتى شوف تتهزئوا امامنا، غادي تتهزئوا امامنا. قلت لكم دوبوي كو فوزيت مانيفيستي في هاد لي شان كان قدر كبير، بدا ينقص دروك ما عندنا تا قدر. Ça veut dire même votre carrière, pour moi un voyou ça reste un voyou. Quelqu'un qui change des versions منافق كازوني مليحه كازون ورا مولات فريق وراهم جواره اللي كنت تقول انت في لامسيا نتايا شوف في لامسيا اللي كيلعبوا ناس تاع اللي زايدين في بابلوه، وفي الفريق الوطني مازال راك تعاودها لي زالجيريان تاع الحيح ويجيب لك غارديان طالع من الديدو معليش، والغارديان تاع هنا اللي راه في 10 سنين لاطيش ما يستاهلش عسلا ما يعاودش يولي رحماني ما يفوتش تيتولار انديسكوتابل. مبولحي صاي راح دوه صاي شكون ما يجوش خطينا ما كانش يا بلو ريان. اون فو فو فوار جوي افيك فو لوكو. يطلع غارديان تاع بارادو كاين 15 غارديان ورا شعال بن الشيخ هاضر ورا شعال شاوشي لو فويو ما نادوش زماموش الغارديان تاع سيتيف وراهم هاد لي غارديان. طلعوا واحد غارديان باش يولوا عندي لو ستاتيو دانترناسيونال يفون الفوندر جو سي با او يفون فيغ سيني عاود بالك افيك لو شامبيون دالجيري ولا. دونك سي دو بيزنس والناس راهي تدافع على البيزنس تاعها وتكذب وتغش وتنافق وتسب وتخبي على الجمهور وتخبي على الناس. سي كوم سا. سي كرابولا دوا ديسباريتر. خص يخرجوا من كرة القدم الجزائرية، خص يخرجوا من التعليق من التفسير من قراءة كرة القدم. تيماجين دي تي اس تاع لامسية انا ما كان لا عرب لا اخ لا والو، انا ديجا ما نروحش عندهم وكاع. عيب راك كبير، راك جد يا صاحبي، راك جد. tu dois te retenir. مناصر تالي يفهم خير منك. دونك خوتي واش باغي نقول لكم، si ça c'est le droit d'expression, c'est la liberté de parole. وين غادي نوصلوا؟ وين غادي؟ هذا سب كاع الناس كاع. قال لهم حتى في البر دوك يدور على المغرب، ياك جا بادو زاكي لحلحت له، وجا داك بوعكاز لحلحت له، وجا المصري لحلحت له. هاو نتوما تسمى تشكروا ما تعطوه في الظهر، تشكروا وتهضر. حتى واحد ما قال لك دير اخوك. فوتبول ماشي الفوتبول سي دو فير بلاي. لي تونيزيان ايزون مونكي دو فير بلاي، سا صاريت لا بروشين فوا دير بالمثل اخويا انت ايديوكاتور، قول لهم ضربوهم ودير لهم قول لهم بصح ما تقولش هذاك انا ما الخطره الجايه اللي قال شابا يدير لهم تقايسهم انت شابا يدير لهم. دونك ريغاردي سي فوايولا والله العظيم. شوف الوقت راه يفضحكم. شوف واش يقول اشيو حصاد الى يسيمي حصاد قليل ما عطاوكم المصاروه بالصوت. جا كيعيطوا لها شحاته قاعد درتو هاك سبوا لكم الاخر وسبوا لكم هادي، وقلت معليش حنا هادو غير لي جورناليست طلعوا واحد اللي ما بغاش يشجعك وقال لك ما نسمعش بيك وسبنا وهاديك. جا قال لهم في البلاطو قال له بن شيخ علاش ما يديروش شحاته ترده بلاده، شحاته يقضبه كاش كلوب بعدك. بغاو يجيبوه اللمسيه، بغاو يجيبوا المصري ومن عاد جابوا الفرنسي وكاع. alors que moi ça on devait garder moi ça استقرار الايجابيه. مش عارف كنت باغي نقول من فمي. خوتي هاد لي فوايو ما يليقش يدخلوا في الفوتبول. سي ان فوايو
سي دي فوايو، سي دي فوايو. اورونتان خويا قطعها كي بصح كي تدخل تقابل الجمهور، كاين توانسه عايشين في الجزائر، يا كاين ناس مختلطه في الحدود بين عنابه سوق هراس. انا جي فيكو اون تونيزي 3 ans et je sais comment ça se passe. خويا سي دو بون غير، سي ان ديربي مغربان توجور مزيرين، توجور فيهم لاربيتراج الضرب. حنا على حنايا اوني دي، حنا ملايكه. كانوا يجوا المغاربه في وقت الحسن الثاني، انا جو مغابلي تخي بيان، كانوا يقولوا حسن ثاني كامل ماريكان وهاديك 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 والسبان وهاديك. علاش خويا لو سبور لو فوتبول خاص يقعد الجمهور يديراب، معليش سي الجمهور بالقلب وياك، قلب ياك بالقلب. انت خصك لا غيزون بني شيخ، اي تو ني با ريزونابل، tu n'es pas éduqué toi et HU et compagnie et بوحنيكا. وعيب عليكم واش قلتوا واش درتوا البارح. هذا ما كان، هذه ديسكسيون تاع قهاوي، وفي ديسكسيون تاع قهاوي تحشم طابله اللي راهي موراك ولا راهي قدامك. انت دي مليون سبيكتاتور ولا دي ميليون سبيكتاتور، جو سي ميم با كي فو ريغارد. كاين اللي مرته تونسيه، كاين اللي راك فاهم، ils sont tellement cons. لا حول ولا قوة إلا بالله. مسلم عليكم بزاف، هزوا الفلاون تو الموند. بارلوغا د ليكيب دو زاتشي بور لو ديرني ماتش دالكاراز. قلتها لكم خوتي ما يزيدش مول الكامرون، ما يقدش يزيد مول الكامرون غادي يقطعوا لنا الراس، ومن بعد كلشي تفركت نيشان، ومن بعد يقول لك دروك نبداو، تما كل عام يبداو. هزوا الفلاون تو الموند خوتي. Restez unis, restez vigilants, ne laissez pas ces gens-là diriger notre football de cette façon-là, parler du football de cette façon-là, traiter les adversaires de cette façon-là. ما بغيناش حنا واش صرالنا في ليجيبت، وعمرنا ما نسامحوها. ما نديروش الناس سي ان اربيتر، مادام ما ربحوكش بالسلاح، ما ضربوكش، شبه نقول لك انايا ربحوك بالاربيتراج. سلم عليكم خوتي بزاف، يا لا بروشين. سي تريست، سي تريست.